Bonsoir mes amis. Une petite vidéo sur les faits divers qui datent depuis 3 à 4 jours. Donc c'est pour vous informer ce qui se passe dans le pays. يعني باش تعرفوا واش راه صاير في البلاد هذه malgré يعني le travail de la gendarmerie, de la police ومنا. Il n'y a pas un jour وين ما كاش les malfrats ils essaient de traficoter de ceci. نحكي لكم الخطرة dans une ville يعني والله تقول ناس ملاح عندهم واحد الثقافة. سيت اون سيفيليزاسيون هذا البيض هذه. ناس تاع الناس قاريين كاع يعني دي فامي قاريين والناس يا بوكو de grandes des gens qui sont issus de البيض qui sont devenus des grands responsables في divers gouvernements en Algérie. وهذا صاحب البيض سي ديجا خدامين مي dans une واحد الدشرة يعطوها بوكطب arrestation de 2 dealers en possession de 2100 comprimés de psychotropes. وين كانوا مخبينهم في لي بورتيير تاع الطوموبيل تاعهم. دون لي بورتيير نحاو حلوا هذوك لي غارنيتور ودخلوا السلعه وعاودوا غلقوا خدمه. يحسبوا لي سيرفيس سيكوريتي يعني طنوحه ولا ما يعرفوش. اما ils ont arrêté. شوفوا كيفاش لي بسيكوتروب لحقوا dans un endroit. والله يا خاوتي جو كوني تري بيان. غير سيتي ان بيتي بارادي هذاك. ناس خدامين فلاحه يفلحوا يخدموا في البيستاش يخدموا في وعندهم لي تير لي عندهم دي تري غروند بارسيل دو تير. واحد الوقت يا 10 ans اللي يحب يروح للبيض يعطيو له قطعه ارض باش يدير لاغريكولتور. والناس تدي في لاغريكولتور ويزربوا عليهم ومن بعد ما يخدموهمش ويحبسوا يبيعوهم وكذا. يعني باش تشوفوا بركه من في البيض هام قبل 2100 كومبريمي بسيكوتروب. هام كيفاش يلحقوا الراج حتى للصحراء لو غران سود. ان بيي فريمون بلاد يعني واحد المنطقه دوخ تقول ما كاينش كيما هنا في لو نور في لي فيل تاعنا. واحد الناس اللي يعرفوا البيض مليح ناس تري ريسبكتيو. ما تسمعش السبان ما تسمعش هذا السفا هذا ما تسمع والو. ها على جال الدراهم شوف وين الحاجه. Et je suis obligé encore de revenir sur les sanctions. هادو لازم تعاقبوهم ياك في البيض ثم كاين واقيلا الحبس. دخلوا جدهم ماشي يخرجوا. ياك لا دروغ هذه بسيكوتروب. شوفوا كومون يعني لي زافوكا ولا جوستيس سيرتان جوج يلعبوا. ياك سي كونسيديري هاد لي بسيكوتروب سي كونسيديري كوم اون دروغ دوس مي سي اون دروغ. طبقوا عليه القانون تاع لا دروغ. يا اخي اللي يحكموه في القوانين الجديده يحكموه سي 50 طلع فو لور دوني عطيو لجدهم تخليهمش يخرجوا ما يخرجوش باش نسلكوا الاولاد صغار. رانا ديفون ان فليو يا جماعه طريق الناس تحوس تترفه وما تخدمش ودير الدراهم بالسيف. يشيخ دو افير دو لارجون بالدرع سون طرافاي. وقلت لكم باللي في وهران دون كاع لي كاباري دورون يا يو دي فيديو خرجوا في يوتيوب وين شفتوا واحد جان الى رشق ابوبري 800 مليون دراهم. 800 مليون دو دينار صدير 800 مليون سنتيم قدام الشطاحه. واحد يجيب له الدراهم ويطيش بلي بيد على 2000 ويقول لها قولي هذه. كومون با اريتي هذا الخماج هذا مع الخرجه تاع الكاباري ولا لو لوندومان يروحوا ليه لي رونسينيمون جينيرو
يسقسيهم والكباري يلقاو بلي ستا كليون ويجيبوه يقولوا ارواح واش تخدم؟ اش تو بي لي زامبو تاعك وعندك كارت فيسكال ارواح واش راك تخدم باش ديبونسي 800 مليون اون سوال اون فرانس تشري طوموبيل جديده تجيبها تحطها قدام دارك لو لوندومي يعيط لك l'inspecteur, le receveur des impôts تاعو bonjour monsieur, bonjour. Il dit que vous avez acheté un véhicule, oui. 12 000 euros, oui. Comment que ça se fait? Vous avez touché un héritage, vous avez touché l'auto, vous avez touché... Oui, il faut qu'il يحوس منين جاب دراهم. وما يلقاش لي طراس دي 12 000 euros منين شريت الطوموبيل. منا دخلوا في البنكة ودخلوا منا منين جاوك كيفاش من جاوك عطاتهم héritage ما tu dois justifier les 12 000 euros avec quoi tu as acheté la voiture le percepteur. هنا 800 مليون رشقها طيشها والناس ترفد دراهم وشطها دير في كرشها ولا بوليس ما دخل ني لي زامبو ما يدخلوش روح. هاد الجان هذا اللي راهو يبيع لي بسيكوتروب كان يحكموا يقول لهم نيجي تخدم ما نخدمش نشري الطوموبيل هذه اللي جاب فيها لي بسيكوتروب الاولى يفو لوي سيزير. وي هذه سيزي هذه سيزي طوموبيل سيزي الى ترونسبورتي فيها سلعه برويبي الي سيزي ديريكت بصح يزيدوا يقولوا منين جبت طوموبيل منين شريتها. فوالا زيد اوتر شوز في مستغانم مستغانم لا في كوتيير واحد البحر واحد الحطه تما دون ان كارتي واسمو سالاموندر لا سالاموندر. ليطا مسكين انا نقول مسكين باسكو يفي دي زيفور يعني باش بناو ان مارشي فلومبون نوف داخل مغطي كوفير بلي زيطال تاع الاخر ولا لي كوميرسون اللي يبيعوا برا في الكاميوات ويبيعوا ما حبوش عطاو لهم شاكن واحد نيميرو وطابله في المارشي ما حبوش يروحوا ولي كليون وصابوا السبا قالوا لي كليون ما حبوش يجيو ديكاجيو ما يبيعوش البرا لي كليون سيرو اوبليجي يدخلوا واش دخلهم لي كليون ما نعرفش لي كليون بيسك راهم حاطين طوابل ولي كاميون ان بو بلو لوان كو لو مارشي هذا واحد 800 متر ولا بوركوا باسكو لقاو الفوضى يحطوا وما لي سيرفيس دو بوليس ما يحوزوهمش يقولوا اسمع واش تحط في لابلاص بيبليك تاعي انا في الطريق في التروطوار عندك ان مارشي اون تا دوني اون بلاص tu rejoins نزيد نقبضوك هنايا اون تو سيزي لو كاميون تاعك شوف كاش يروح يجري يدخل المارشي. واحد الشيء والله راه يضحك هذا البلاد فريمون نو يا دكوا ريغولي اون فا ريغولي اونكور بلوس. في فرنسا التران عاقب تران رابيد عاقب وهلك 3 منهم 2 الجيريان كانوا يمشيوا ولا راقدين قدام لافوافير هذه اون فرنسا. نقول رحال لا بروتيكسيون سيفيل كيس كي فوزي سي يمشوا في الرايه ولا مش عارف كانوا شيخين راقدين في الرايه قلت لهم 2 الجيريان 2 جون هاي مش هذه تبهديله دوك يضحكوا علينا تقول comment ils marchent devant les comment ils dorment sur les rails. Ah sûrement ils ont voulu se suicider alors laisse tomber ils ont classé le dossier حطوا حراقه وحطوا سيدي سويسيدات يمشوا في الرايه خلنا متبهدين اليوم دايرين في فرنسا خلينا واش هم يديروا في فرنسا اخي سي با لا بين دون بارلي يجي يروحوا دون ان باتلان نسيت سمو كاع الباتلان مكتوب بصح ان باتلان في لي بيريني اتلانتيك واحد ان فيلاج
الناس خط ما شافوهاش. ايه شوفوا يا جماعه يا جماعه، شفتوا qu'est-ce qui se passe فريمون مساكن الكوار عندهم مامي يسوفريو. ils nous ont fait souffrir احنا 132 ans ودوكا 60 سنه. هارا بعثنا لهم الجماعه تاعنا راهم يسوفريو مع لي زيميغري تاعنا. ils sont en train de souffrir. oui انا نقول لكم شوف les Français aujourd'hui ils vivent très mal en France, très mal à cause de nos خروط وهذا. يقول لك كيفاش يروحوا علينا يخدونا. مين قال لهم كيفاش يخدوكم؟ قال لهم سي دي فرونسي كيما انتم وين يخدوك؟ ils se sont piégés. وين يروحوا؟ قال لهم واحد dans un plateau، قال لهم وين يروحوا؟ سي دي فرونسي. vous leur avez accordé vous avez accordé la nationalité. Et ben vous allez les subir toute votre vie et en plus leurs enfants. وكيف ولادهم ne réussissent pas pas tous mais en majorité ils ne réussissent pas dans les écoles. يلعقوا 6e 5e année يخرجوا هم يبيعوا في الهضروا في les banlieues، هم يروحوا devant les week-ends les feux rouges عندهم ليبونج ويمسحوا في باربريز وكيما ما يدلوش القاوري يسبوا. يا اون فيديو كي اكزيست كيقولوا نو ما تمسحليش باربريز. هذاك الطفل الصغير il insulte le français devant sa femme, il l'insulte. ايه باش تشوفوا باللي لي فرونسي ils sont en train de subir. ونهار قالوا لهم كانوا يضحكوا العرب لي زيميغري يقولوا لهم مارسيل سي لا 40e ولايه ولا دالجيري، سي ولايه دالجيري. اللي يقولوا يضحكوا ومن بعد ولات صح. Marseille à l'époque, ceux qui connaissent Marseille, il y a des quartiers en ville Marseille, Belzens. تدخلوا داخل Belzens. Bon donc ils ont démoli, heureusement ils ont compris. Comme 18e France, ils ont démoli. Oui, بنيو d'autres باش pour casser. Sinon Belzens هذاك c'était un quartier pourri يسكنوا فيه غير les Africains ou les Maghrébins وقاعدين. واحد لي زوتيل مينابل، دي ريستورون تاع العرب تاكل لوبيا، تاكل اللوبيا وتاكل العدس تاكل هكذا، وقاعدين عايشين بيناتهم يبيعوا السرقه اللي يسرقوا منا دروات طاكوش يجيو يبيعوهم تما. لا بوليس رونتر با وطلع ابخي تطلع في لا سيتي هذيك لا سيتي تاع لا فاموس سيتي هذيك وين لا بوليس ما تدخلش في مارسيل à 3 arrêts في المترو. J'ai oublié son nom. Une cité, grande cité, il y a des Arabes et des Africains. Et personne ne rentre. يدخل القاوري تما ينحوا الساعه ينحوا كل شيء كاع قاعدين devant les cages d'escalier كاع لي جون دروغي وقاعدين قدام جوز واحد يلا bon qui a un arabe en Algérie. Moi je suis allé réparer ma voiture à Marseille واحد الوقت et je créchais chez une parente ما في هذه لا سيتي هذه وانا نهضر معاهم بالعربيه السلام عليكم السلام يقول لي السلام الحاج سلام وجامي il suffit de parler برك السلام عليكم صحه واش راكم لي جون لاباس منا هاي السلام عليكم سالي لي جون.